واحد السلام عليكم اخواتاتي خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، نهار جديد، صباح جديد. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد البنات، هنا كيف كتشوفوا معايا غادي نشارك معكم الروتين صباحي. صافي، هنا كيف كتشوفوا اول حاجة درتها هي انني شعلت الفرينة ولا الخبازه. صافي، جيت غادي نشطب هكا حداها، غادي نلقي حداها فين نجلس. وها نتوما معايا، بقاو معايا ما تزبيوش الفيديو، وخلي لي يا اختي واحد ال like، خلي لاختك واحد ال like، عاونيها بواحد ال like وواحد ال commentaire زوين وال partage القناة للناس اخرين الا عجباتك، باش كان حتى انا نستافد، وشكرا لك بزاف. هادشي اللي كاين. صافي البنات، هنا كيف كتشوفوا غادي ندوز الشطيطيبه على الجرده كيف ما كتشوفوا معايا، ونيت نشارك معكم الصباح ديالي كيفاش داز تما. كيف كتشوفوا الكانون جديد الله بنينا تما غير البارح. صافي، وهادشي اللي كاين. المهم داكشي اللي كاين راني شاركته معكم، وكنتمنى يعجبكم ان شاء الله، من الاستحسان ديالكم يا ربي. وكيف ما قلت لكم ما تنساوش ليا les likes البنات، عافاكم اللي تفرجت في الفيديو تحط ليا واحد ال like. هادشي اللي كاين. ها هي الكانون تما درنا فيه الاقامة، والفلفل هذا، الفلفل هذا الحار اللي درنا تما يلا غرسناه تما. المهم البنات، كنصور معكم في الصباح، بارد الجو الحمد لله. الصباح الحال زعما بارد، واخا من بعد خرجت الشميشه حارة، ولكن في الصباح راه الحمد لله بارد الحال، الحمد لله والشكر لله. صافي، دزت لهاد الجهة الاخرى كيف ما شفتوا، غادي ندوز عليها الشطابه حتى هي على هاد الجهة هادي. صراحة بعدا هاد الايامات بعدا تنقص هذاك العجاج البنات، ما بقاش كما كان، ماشي بحال الاول. كنا ديك الايامات راه قهانا داك العجاج، والله ما الا مرضنا. دابا الحمد لله الجو زوين، الجو بارد الحمد لله. واخا سبحان الله العظيم الشهر 6 والله البنات الا زعما صباح الحال عندنا بارد، وفي العشية تاني كيكون البرد، كيكون الحال بارد، واخا كاع كتكون الشميشه سخونة بالنهار، ولكن هكا الا نعستي في البيوت الديور باردين الحمد لله. يقدر هاد العام غادي يدوز الصيف بارد، واخا هكاك، واخا زعما راه زعما في شهر 6 راه كيكون الصيف قاصح، ولكن دابا لا الحمد لله. هاد العام بعدا باين واش غادي يبرد الحال، واخا زعما راه وقيله في الشهر 4 فاش كنت كنعاود لكم كنقول لكم راه سخون الحال وداكشي، وقيله في الاخر ديال 4 ولا الاول ديال 5 كانوا شي ايامات راه سخون تبارك الله. حتى في رمضان حنا راه داز عندنا الصيف ديال المعقول، غير هو مازال الديور في الداخل راه باردين، مازال شادينا دوك البرودة ديال وقت البرد. ايوا كلشي ديال الله اللي دارها الله هي اللي كاينه، الحمد لله والشكر لله على كل حال. كلشي ديال الله، حتى حنا ديال الله. صافي البنات، كيف ما شفتوا جمعت الجريدة ديالي مزيان مزيان باش نخرج الخبز ديالي. راني قرصت الخبز ديالي كاين في الكوزينة، دابا الفرينة ديالي راها سخنات، غادي نخرج الخبز ديالي باش نطيبو ان شاء الله، ونشارك معكم الصبيح ديالي كيفاش داز. اما النهار كامل لا ما نقدرش نشارك معكم النهار كامل، حيت النهار تبارك الله راه طويل. مورا الغدا راه كتكون القيلوله يا اختي، وتبارك الله خاصني نحط الفيديو في النهار، و شحال غادي خصك ما غادي تحطني الفيديو حتى لواحد الوقيته في الليل. هادشي اللي كاين. صافي البنات، بسم الله غادي نبدا نطيب الخبز ديالي. غادي نطيبو في هاد المقله كيف ما كتشوفوا. صافي، تما غادي نحط الكرسي ديالي. نجلس حتى نطيب الخبز ديالي. وهانتوما معايا. المهم راني بديت، لا انا تقريبا راه قربت نكمل الخبز اللي صورت معكم هاد شوية. صافي هنا من بعد ما كملت الخبز ديالي جيت direct مسحت هاد البوطه، نقيتها مزيان حيت كانت موسخه. صافي جيت direct غادي نصاوب الغدا. غادي نطيب البنات هذيك الدجاجة اللي شرملت معكم، هذاك الدجاج اللي شرملت معكم داك النهار وحطيته في الفريغو. شوفوا شحال يلا وصل نهارو. صافي اول حاجة البنات درتها هي حكيت واحد البصيله، درت عليها الماء، غادي ندير عليها العطريه، سكنجبير، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الكمون، شوية ديال الابزار، وشوية ديال داك الملون حتى هو. صافي غادي نخلي داك الماء حتى يغلي ان شاء الله وندير فيه الدجاجة ديالي. صراحة ما غاديش نشارك معكم كلشي، المهم راكم عارفين الطياب ديال الدجاج. صافي البنات دزت الكوزينة، نقيت الماعن، عندي شله ماعن، عندي لافابو عامرة، ونقيت البنات، رديت الغدا ديالي كيطيب. المهم نظمت شغلي، رديت الغدا كيطيب. صافي مشيت direct lavabo، نقيته مزيان مزيان، مسحت هذاك الشيء اللي كيتحط ما داكشي ديال السكر وداك الشيء نقيته، والبوطه هي اللي سبكتها، اللي رديت فيها الغدا هي اللي سبكتها، مسحتها مزيان، مسحت التحت ديالها هكا الجناب كلشي اللي رديت فيها الغدا. صافي الغدا كيطيب كيف ما قلت لكم. القشور ديالي غسلتهم. صافي دابا دزت كنسيق وشاركت معكم هكا بعض اللقطات. غادي نسيق الكوزينة، شحال هادي ما سيقتها، ما بغيتش نجففها صراحة. الشطبه هي اللي كتبرد القلب والله، واخا ماشي دائما كنسيقها، ولكن مرة راه بعض الخطرات كيكون الجهد وبعض الخطرات لا. عرفت البنات دابا كنقد لكم المونتاج وكنهج والله العظيم، ثم عرفت علاش كان هي وصراحة زعما ما عرفت مناش، واش زعما كنعس وكنرتاح، زعما ماشي كاينه شي تماره ولا شي حاجة، لا غير الشغل ديال الدار عادي وصافي. والله ما عرفت مناش البنات. صافي انا كيف كتشوفوا معايا عندي حتى هذاك النص ديال المراح غادي نسيقوا البنات صراحة. كيف ما كتشوفوا تما قدامي تما فين كاين هذاك الكرسي ديال الويفي، حتى تما غادي نسيقوا. شحال هادي مسيقتو، واخا صراحة كيف ما قلت لكم راه سخنات الشمس، رجعات الشمس تبارك الله، ولكن قلت غادي ندوز عليه هذاك شوية ماشي مشكل، غادي ندوز عليه حيت كيف ما قلت لكم اصلا الحال راه سخون، الشمس زعما راه سخونة دغيا غادي ينشف ليا تما. قلت له ما ندوز عليه هكا شوية ديال الصابون وصافي، الرغوه ديال الصابون وصافي، باش تكون هذيك الريحة وديك اللمعة في الركه نقية، حيت غير تما اللي كيكون عندي موسخه. واخا البنات مازال ما العيد راه قرب ومازال ما ساليت البيوت، مازال واحله غير كنفكر كنقول اليوم غدا اليوم غدا وصافي. هادشي اللي كاين حتى يدركني تاني الوقت، حتى يجي العيد تاني والقناة مازال ما درنا والو، حنا غير ناعسين وهاد الجو غير ديال النعاس. صافي البنات من بعد كررت كلشي هذاك الشيء، كررت عزكم الله الطواليت. ويلي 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 ما تديوش عليا، ويلي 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 الكوزينة، ويلي على عزكم الله كررت الكوزينة وكررت هذاك المراح ودزت حدا الطواليت. انا راه بغيت نقول لكم زعما جيت حدا الطواليت غادي نسيق الطواليت عزكم الله، نسيق زعما حدا راه زعما راني بالي معاكم، ولكن الهضرة كتسلف. لا اله الا الله محمد رسول الله عليه وسلم. صافي البنات كيف ما كتشوفوا جيت لهنا تحت السواري فين حدا الطواليت كيف ما قلت لكم الحمام، نسيق الطواليت ونسيق هاد الجهة كيف ما قلت لكم زعما سيقت داك النص ديال المراة، حيت ما تما فين كنتمشاو وتما اللي كيكون موسخ وديك الجهة ديك الركنه لا ما كتكونش ما كيوصلهاش الحس كاع. صافي كيف ما كتشوفوا معايا غادي ندوز عليه مزيان بالشطابه كيف ما كتلاحظوا، وندوز ثاني نكرر كلشي ونعاود نشلو ونكرطوه. ها نتوما معايا كيف ما كتشوفوا. زري عمر، شوف شوف زرفتو بقى زري عمر. صافي من بعد جيتكم معايا وريتكم المريقه ديالي تبارك الله راه طابت، طفيت عليها وحيدت الدجاج ديالي حطيته ودزت هنا غادي ندوز الشفافه على الكوزينة. الكوزينة صراحة نقية ليا الحمد لله وشكر لله، قضيت شغلي نقيت داري الحمد لله على نعمه ديال الصحة. وقت ما كتكوني عيانه والله ما كتقدري ديري والو الحمد لله. بعض الخطرات كتكون الطاقة وبعض الخطرات ما كتكونش، وهذا كيرجع على حساب الصحة البنات. وكنا مرة كيفاش داير الجو الحمد لله والشكر لله على النعمة ديال الصحة كيف ما قلت لكم. صافي البنات ما كيف ما شفتوا جففت دوزت عليها الجفاف هكا باش تنشف، اما المراح راه نشف بوحدو غير بالكراط على حساب الشمس. صافي هنا كيف كتشوفوا اختي لافابو عندي نقي كيشقشق بالنقاوه. هنا هي المريقه ديالي شحلت عليها باش تسخن باش ندوزي ان شاء الله. زدت لها شوية ديال الماء، قالوا لي هما الدار زيدي لها شوية ديال الماء راه قليله باش تجينا زعما هي هذيك. هنا راه عاودت صورت معكم داكشي نيت اللي صورت ديك الساعة، راه عاودتو صورتو معكم وجاني المقطع جوج خطرات في الفيديو. هنا دزنا غادي كنت البنات غادي نديرها في الزيت، كنت اصلا غادي نديرها في الفرينة فين طيبت الخبز. الصراحة فاش سيقت وجمعت الدار ودرت شحال من حاجة عييت صافي. تما الجرده فيها الشمس صافي قال لي يا راجلي ما كاين لاش غير ديريه في الزيت نيت. صافي قالت لي عمتي لا غادي نشعل الفاخر ونطيبوها فوق الفاخر كيف ما كتشوفوا. صافي هي اللي كطيبو. كان مساليه كنحط الخبز ونحط هكايا الماعن باش نحطو الغدا. صافي هادشي اللي كاين. المهم الغدا ديالنا جاية سلام. صراحة كيجي زوين في الفاخر، ولكن انا كنفضلو في الزيت، حيت الزيت كيجي مقرمش مزيان في الداخل كتدخلو الزيت. واخا صراحة الزيت راه ماشي شي حاجة صحية، من الاحسن الفخر، ولكن حيت هاد الدجاجة تبارك الله غليظة، ماشي هذاك الدجاج رقيق راه كيبان البنات غليظ وخاصوني تقرميله، ولكن صراحة جا زوين، جا بنين، كليناه والله الا كليناه. قالت لهم والله الا تبارك الله عندنا الضبوعه، والله راه. الانسان راه كياكل، واخا كنقولوا راه ما كناكل، والله الا بنادم هي حاجة تحطات راه غادي ياكلها. عرفتوا قداش البنات، والله الا قلت لكم راه غليظ، راه واخا التليفون زعما راه كيبان في التليفون نيت غليظ، كيف ما قلت لكم عامرة الدجاجة زعما عامره. صافي هنا كيف كتشوفوا حتى التبصيل، حيت غادي نحطوا الغدا ديالنا، غادي نتغداو هنا. صافي حطيناه فوق الميده، حطينا التبصيل، غادي نخوي انا البلول، غادي نخوي غير بالكميله ما غادي ندير لا المغرفه لا ولا، غادي نخوي البلول direct. البلول زدت ليه شوية ديال الماء مازال، حيت قالوا لي قليل، قلت لهم انا بركة، ولكن سبحان الله فاش كتجوعي كيخرجوا العينين، لا هادي قليله لا زعما راه القياس. صافي هنا حطينا الغدا ديالنا، غادي ندوزو دابا ان شاء الله غادي نمشيو للبيت فين غادي نتغداو ان شاء الله بحول الله تعالى، ما فين غادي نتغداو. صافي هذا هو الغدا ديالنا، ما غاديش نديرو المناضه، صراحة ما تفكرنا المناضه حتى قربنا نساليو. قلت لهم والله الا خاصنا غير واحد القرعة ديال المناضه، صافي ما صافي. المهم الوقت فات، صافي اللي فات مات. صافي هنا الدلاح، الخبز ديال الفرينة والطاجين، صافي هادشي والدجاج في الطبصيله. اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. تبقاو على خير.